سكينة يا ست سكينة. انت ايه حكايتك يا جدع انت؟ قطرني في السكة كده ليه؟ وانا نعمل ايه بس؟ الشوق سحبني وراكي زي موج البحر ومانيش قادر عليه. هو ايه اصله ده؟ انت عايز ايه مني؟ هي مش فتحية قالت لك اني متجوزة وماليش في اللي في دماغك ده؟ انا كل اللي طالبه القرب، القرب وبس. يا عيني، اديك قربت اهو يا اخويا، ممكن بقى توريني عرض قفاك ولا عايز تفضحني؟ اني ده انا اتمنى لك الخير اللي في الدنيا كله يا ست. خلاص سيبني بقى وروح لحالك. ما هو انت حالي وموالي، انا خلاص هويت وانتهيت على راي الشيخ سيد درويش. وبعدين معاك بقى، يعني نصوت ونلم عليك الدنيا. بس ده برضه مش هيبعدني عني، انا كل اللي بنترجاه من الدنيا انني نمشي جنبك خطوتين اتنين. خطوتين بس؟ خطوتين بالعدد، والباقي حسب كرمك انت عليا. طب يلا يا مدهول خلصني.